الله غالب، ولكن مزيان الناس اللي كتحكي على هادشي. رحاب كيوت، كاميليا تيفي وداكشي، والله كما قلت لها شكرا بزاف. حتى ماما والله كلشي مقطع قلبه. قبيلة ملي خرجت من الترامواي حتى الشباب اللي زايدين هنايا، التوانسة، الافارقة، الفرنسيين اللي زايدين هنا، اللي موالفين كيمشيو للمغرب، تعرفوا مراكش، تعرفوا اكادير، اقسم بالله حيت عارفيني انا بنت كازا، كلشي كيواسيني، كلشي تيقول لي شنو واقع في مدينتك، qu'est-ce qui se passe حنان، pourquoi، c'est quoi ça، mais qu'est-ce qui se passe، c'est grave، زعما هادشي خطير، شنو واقع عندكم وهادي وهادي. مساكن وحق الله الناس برانيين في فرنسا، في باريس، وكيواسيونا. كلشي مصدوم، كلشي مصدوم. وبعض التلفزيون، القنوات المغربيه، بركة ما تكذبوا على الشعب، ما تكذبوش على الشعب. حتى بعض الصفحات المغربيه، ما تكذبوش على الشعب، ما عندنا ما نخبيو، ما تخبيوش. ليس فقط الاحياء الفقيره، ولا هذيك ماشي احياء فقيره، هذيك وسط كازا، المدينة القديمه، ماشي خارج الدار البيضاء. لانه بزاف يعني انا فاهمه ما راضيينش، كتقولوا ليهم لا هذوك النواحي الباديه. لا، الدار البيضاء، الولاية الدار البيضاء، المدينة تغرق، المدينة تغرق، وسط المدينة وحي المدينة القديمه، وسط الدار البيضاء، centre، وسط الدار البيضاء الولايه. كفى ما تكذبوا على الناس والعالم، كفى ما تكذبوا على الشعوب. قال لهم داك واحد العام، قال لنا رئيس الحكومة العثماني، قال لك فرنسا خير من المغرب. باش جا العامل ديال عين السبع، تنخاف الله انا، عامل عين السبع اللي جا دار السيلفيات وقال لهم يا لطيف يا لطيف يا لطيف ومشى. ايوا وين باتوا هاد الناس؟ هاد يومين، يومين ساكنة الدار البيضاء متشردة في الشوارع، يومين. اللي عنده عائلته مشى عندها، اللي عنده حبابة مشى عندهم، اللي عنده صحابه مشى عندهم. ايوا والباقي هو لو هاد الناس هزتهم عائلاتهم والناس عاونوهم، الى متى الناس غتسكنهم؟ الى متى؟ ما هو دور الدولة والحكومة؟ نعستو مزيان انت سي العثماني والعامل ديال عين السبع، كي صبحتي؟ كلشي بخير؟ نعستي مزيان في السخون؟ كليتي مزيان؟ فطرتي مزيان؟ انت سي العثماني كي صبحتي؟ لاباس بخير؟ نساءكم امهاتكم، رئيس الحكومة ديال المغرب العثماني وعامل الدار البيضاء الوالي والعمده، امهاتكم نعسو مزيان، ما بكاوش على دوك الضحايا الشهداء الفيضانات، شهداء بيروت، قلنا هذيك كارثة مفجرات. الحرب قلنا OK راه الناس تفجرات، هذاك راه سلاح، ولكن ولاو حنا عندنا في المغرب من بعد شهداء الجوع، الناس كتموت بالجوع، بان شهداء الغش ديال الدولة، البنية التحتية الغشه، الهشه، غش غش، نصابين نصابين نصابين. ما يقع ماشي كارثة قلت لكم تاع الله، كارثة ديالكم نتوما يا الشفارين. المغرب خير من فرنسا باش حكومة السراقه، عامل عين السبع، خليتي الناس متشردين، الناس كتقول لهم خرجوا خرجوا خرجوا. صحيح البنايات في خطر، لانه بناياتكم مبنية على الغش يا المجرمين يا السراقين يا اللصوص. خرجتوا الناس الزنقة، ايوا ومني مشاو كيحتجوا منعسوهم، مشاو كيحتجوا منعسوهم. غتقول لي الحجر اخويا، حنا بنفسنا ما عندناش خاطر الماكلة لا النعاس. انا ما جانيش خاطري ناكل ولا جاني خاطري الناس برا الزناقي. قالك بلاد المسلمين، الدولة راه بغيتي تكون. قالك رئيس الحكومة العثماني فرنسا، فرنسا. ايوا ديروا الساكنة ديال الحي المحمدي والمدينة القديمه، الناس اللي ماتت، الضحايا اللي خارجين متشردين، عطيوهم الفنادق. بينوا خدمتكم ديال الحكومه، ديروا بحال فرنسا، كونوا غير بحالها. انت قلتي المغرب خير من فرنسا، انا تقول لك اعمل فقط مثل فرنسا. وضحايا الكوارث الطبيعية وضحايا الحريق، فرنسا لا تترك الناس في الشوارع في البرد، عائلات، امهات، صغار، كبار، سكنوهم، ديوهم الفنادق، ديوهم لغاية ما تعطيوهم سكن. هكذا كتعمل فرنسا. المدارس تصبح ملاجئ وقت الكوارث ووقت الحريق. ها هو العمارة نهار اللي تحرقت قدامي، العائلة نيشان نيشان اقرب فندق ولو يكون 5 نجوم. فرنسا هي اللي كتدفع. الفنادق اللي كنخدم بها انا اصلا بدون سياحه، راه حنا كنخدموا مع الدوله. الدولة كتسكن الناس اللي متشرده، كتدفع عليهم مصاري، الناس كتسكن لغاية ما كيلقاو لهم الدولة سكن. فينا هو صندوق كورونا؟ فينا هو صندوق كورونا؟ صندوق كورونا ما عطى حتى فايده اصلا للشعب المغربي. كان ممكن يفيد في هاد الكارثة من 5 في شهر 1 وكاين الفيضان، وعوض ما القضية يعني تضبط والمسائل تمشي مزيان، لا، كل يوم كيزيد كوارث، كلشي المنازل واقعين في الارض، شهداء الفيضان في المغرب بسبب دائما كل حاجه، دائما الفقير في المغرب، المحتاجين، دائما الاحياء الشعبية مقتوله مضروره من كل ناحيه. في كورونا تضروا، ماتوا بالجوع، ما لقاو فين يخدموا، وجاي العامل كيتبوز عليه وتقول لهم سيروا كريو، سيروا اجروا. باش غيأجروا؟ حمار تاع بوك، باش غيأجروا؟ هذوك الاحياء معروفة انه الناس كترزق الله بشوية بشويه، كل اليوم ونهارو، يلاه باش كيدبروا على حالهم باش يتغداو ولا يتعشاو. هذوك الاحياء نص العائلات كاين اللي كيتغدى ما كيتعشاش، ولا ما تغدى يتعشى مسكين، ما لاقينش حتى 100 درهم، وتقول له سير كري. عطيوهم باش يكريو، عطيوهم. سير كري بالفم سهلة عندك، حيت نتوما يا الكلاب تاع العمدة والوالي والوزراء والحكومة كتهضروا هكذاك ساهل، حيت عند بالكم كتخيلوا انه هذوك الناس كلهم عندهم داك الرقم البنكي ديالكم. سهلة تقول للناس ملي يكون عندك انت، سهلة تقول له سير كري، سير دير، لانه عند بالك هو متوفر على دوك الفلوس اللي كتنعس عليهم انت. واش ما بقاش فيكم الحال؟ الناس كتموت، نساو كورونا مساكن، نساو الفقر، نساو الجوع، ولاو تيقولوا يا ربي غنصبحوا حيين، ما لاقينش وين ينعسوا. عطيوهم ما نعرفش انا، المستشفيات، المدارس، الخيريات. الى متى؟ ها هما الجالية المغربية، ها الناس بحال خالتي صحابهم، ها هما اي واحد عاون شي واحد فتح ليه دارو، ومن بعد شحال قدروا يسكنوا نص ساكنة المغرب؟ شحال قد الجالية وشحال قد المحسنين؟ الى متى الحكومة ما تعملش خدمتها؟ الى متى؟ هذا دور الحكومة كذلك، لانه ثقيل هادشي بزاف. نتوما الحكومة اللي خاصكم تكلفوا بهادشي. ومن الناس ملي الشعب خرج كيحتج حبستوهم. علاش؟ علاش خبتوا الملك يشوف؟ لازم ملك البلاد يشوف الشباب اللي ماتوا، الضحايا اللي ماتوا في الفيضان، النص في الدار البيضاء مات، القبور الناس ميتوا ما لقاتش الرحمة. بقى فينا الحال بزاف، حتى مقبره الغفران مدفونة بها جده الله يرحمها. الزواق بركة ما تكذبوا على الشعوب من الزواق والهضره، جرائد التلفازه المغربية والجريده الكاذبة. المغرب كيموت بسبب المفسدين، وهاد العامل والوالي ديال الدار البيضاء. سيرو كريو. عطيتيهم باش يكريو يا ولد الشيطانه، لانه نتوما الشياطين ولاد الشيطانه. هاد العمدة وهاد الوالي، كون كنتو ولاد الاصل ومرضيين متربيين ما تسرقوش الشعب. البشر اللي كيشوف الناس كتموت وكيجي كيطل وكيمشي، ما يساعدهم، ما يسكنهم، ما يديهم، اش كتسناو حتى الناس تنبح في يوتيوب وفيسبوك؟ شوهتكم شوها، ولي تشفى فينا غزة فينا. كما قلت لكاميليا، قلت لها كاع ما يبقى فيك الحال، حتى انا ندمت جاوبت عليهم. هذوك الناس كاع كينساو اللي تشفى يتبلا، خليهم يتشفاو. غز الله فينا، راه كلشي باين، كلشي واضح، ما غنخبيوش الشمس بالغربال. جايين شي وحدين شوفي، سيري بعدي مني تانتي شوفي شو تاتي، قراي لايفاتي، قراي صفحتي وسيري تفرجي. فضوليين فضوليات. واحد اخر ثاني كيعطيني موعظة في الخاص، سير عطا لحالك. شوفي شو ما في المغرب كيموت مساكن، الجوع القهره زادهم. ومازال انا في فرنسا كيجيني لي البرد ناري. قلت لها سيروا بغيتكم مصيبه، الناس مساكن بايتين تحت التراب، بحال تقول عندنا القذف ديال الدبابات ديال غزة ضرب المدينة القديمة وضرب في حي المحمدي. بقاو فيا دوك الشباب قسما بالله شحال بكيت. تا ماما خوتي قسم بالله خوتي حنان، والله حتى خويا ايوب مسكين هبطت ليه الدمعة الصباح، والله حتى هبطت ليه الدمعة، حيت هو مسكين هو ديما خوتي عمرهم ما نساو صحابهم، ديما كيمشيو عندهم كيسولو فيهم، كيبغيو ولاد خوتي ولاد الشعب، تيبغيو الشعب، تيبغيو الدراري. والله حتى بكى، والله حتى بكى ملي شاف دوك الدراري مساكن عقلهم خارج، عقلهم خارج مساكن، ومساكن مضرورين، الناس مضرورين، الشباب مضرور، الشباب مضرور اصلا، البطالة، لا خدمة لا والو، ما لابسين مساكن حوايجهم صغار منهم. والله حتى شي مناظر ما كنسكت كنشوف داكشي تنبكي. ومازال مساكن تيقولوا عاش الملك، مازال مساكن تيقولوا عاش الملك، تيقولوا الحمد لله. كلهم نساء ورجال، يومين هما بيتين في الزنقة والجوع والبرد والفيضان، وكلهم مساكن الحمد لله الحمد لله الحمد لله، وتيقولوا عاش الملك مساكن. راه صافي، راه خاص، راه المسؤولين غير سيروا انتحروا، فات الحال. ولي الدار البيضاء والعمل والعمده وعامل عملات عين السبع انتحر، انتحر، مشى الحال. الا كنتو يلا غادي تبداو غدا ولا بعد غدا تلقاو حلول، تاخرتوا. حنا كنطلبوا من جلاله الملك نصره الله اللي يتدخل بسرعة، اسرع وقت، يتكلف بالشعب ديالو ويتخلص منكم نتوما. انا كنتمنى من الشعب المغربي وخصوصا الناس كازا الدار البيضاء، انا كنصحكم زيدوا احتجوا من الصباح وسيروا قدام القصور، احتجوا، ما طلبوا لا عامل لا نمي، هذوك مجرمين. احتجوا، ناشدوا الملك، ناشدوا ملك البلاد، عندنا غير الملك والله. هذوك الناس ما يقد بهم غير الملك والله. خلاص ما تطيحوش من قيمتكم، ما تطلبوا لا عامل لا عامله، كلهم مجرمون. من نهار 5 وانتم كتموتوا في الفيضان، حتى واحد ما حرك ساكنة. وقت الانتخابات كيجيو يسعاو ويطلبوا ويطبطبوا على الناس كي الكلاب، كي دوك افاعي السكة حنوشه، كيدوروا كيبانوا غير ياخذوا المناصب ويغبروا. شرامط ولاد الشرموطات، العمدة والوالي وخصوصا عامل عملة عين السبع، الله ينتقم منك ومن اللي ولداتك ما رباتك، حيت كنتو ولاد الاصل تكون فيكم الرحمة. الدار البيضاء ما توصلش لهاد المرحلة، خربتوها يا المجرمين. الدار البيضاء كانت في التسعينات مطوره على دابا، كنا بخير هانيين، عوض ما تطوروها دقدقتوها يا المجرمون. يلي الكباريات راه غير ولادكم، ولاد هاد البرلمانيين، راه اي حاجة خايبة مفسدة في الدار البيضاء راه ولادكم وبناتكم اللي فاسحين الكباريات والفساد والتخربيق والملاهي والفساد، راه نتوما منكم اصلا مفسدين. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. العمدة ديال الدار البيضاء والوالي، وخصوصا عامل عين السبع، الله ينتقم منك دنيا واخره يا ربي. هاد الضحايا اللي ماتوا يبقاو لك على رقبتك يا ربي، وقفوا لك في الليل يا ربي. هاد السيدة وراجلها وولدها وهاد الوليد ثاني اليوم اللي مات، يا ربي وقفوا لكم في الليل، يا ربي وقفوا على ولادكم في الليل يبرزطوهم يا ربي يا ربي يا ربي. هاد الموسى اللي ماتوا ديال الفيضان يا ربي برزطوهم في نعاسهم يا ربي. عمرني ما تخيلت ندعي هاد شي دعوه هادي، وحق لا اله الا الله يا ربي تحقق لي الدعوة يا ربي. هاد السيدة اللي ماتت وراجلها وولدها والطفل الثاني ضحايا الفيضان الدار البيضاء، يا ربي وقفوا ليهم في نعاسهم لهاد العامل وولادو. ولادكم ما ينعسوش حتى نتوما ان شاء الله يا ربي، وقفوا لكم هاد الاموات يوميا يبرزطوكم بالليل يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. دعوا معايا المغاربه، وحق الله عقلي غيخرج، عقلي غيخرج. الشباب مساكن مبقاوش نساو الوباء، نساو مساكن اش ياكلوا، نساو مساكن وراقيهم، نساو شغلهم، نساو فراشاتهم. باش تشوفي دارك راه اصلا حنا غير ما كتبغي تغيري السكن. انا دارنا دار السباته، بكيت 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 ما قدرتش، ما كتقدريش تخلي وين سكنتي وين كبرتي. وملي كنبغيو نمشيو رجلي كيبداو يترعدوا من شارع النيل حمام الفن، ما حدي وغادا كنقرب لقرية الجماعة ورجلي كتبدا ترعد، حيت كنبدا نبكي غير كنوصل حدا المصبانه ولا مول الدجاج تاع السويقه كنتفرقع بالبكا، حيت كبرت تما، ذكرياتي كنتخيل جده كان واو. وهنايا نيت في فرنسا كتحولي من دارك راه كتولفيها كتبقى فيك، ولو نتيا الدار كانت صغيرة غادي محوله لدار كبر منها، ولكن كتبقى عندك فيها ذكريات وداكشي ما كتسخيش باش الواحد يفقد البيت ديالو ديال 40 عام 50 عام، يفقد مساكن حوايجهم اثاثهم وراقيهم شغلهم ولادهم. ماش هاد الحالة، اش هاد الحالة؟ ما باقا ما مصدقاش، اقسم لك يمينا مهما ذلك ما مصدقاش. حتى ماما مصدومة، مصدومين مصدومين مصدومين. ما نكذبش عليك، عندنا حبابنا صحابنا دوك الناس الاحياء الشعبية هما اللي فيهم الخير، هما اللي كانوا يستاهلوا التهلو، لان دوك الناس هما اللي كيترشحوا اكثر واللي كيوقفوا صابرين مساكن عايشين باللي قسم الله من زمان. انا ملي بديت كنرجع للمغرب كل عام، هذيك يعني ملي دخلت 97 كنلاحظ تنقول c'est bizarre، كنقول علاش هاد الاحياء ما كتغيرش؟ هذوك الاحياء عمرهم ما تغيروا من عهد الحسن الثاني. هذوك الاحياء يعني كان باين كاع العام، يعني اي عامل في اي مدينة، يعني من اواخر التسعينات لدابا كانوا كيترشحوا غير المجرمين، كيترشحوا غير المجرمين، لانه عمره ما كان تغير. انا نعطيك بالضبط من 1998 ليومنا هذا حتى حاجة ما تغيرت، والو والو والو، عمرهم ما شافوا من دوك النواحي، jamais jamais. كيديروا لك واحد المنظر ولا جوج وسط المدينه، ها درنا لكم مارينا كازا، ها مارينا ها مارينا، شتي مارينا ديال بصح الدار البيضاء كلها طلعت مبنية على مارينا، الغش بقات في المنظر السياح. عندكم الحظ الحي المحمدي ما طاحش لكم فندق بالسياح، تدخل في دبابكم فرنسا ولا امريكان بالتامين. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. راه حق الله علاش تنقول بعض الاحيان راه عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. يلا كنت غادا للمغرب، انا كنت في المغرب غنرتكب جريمة بشي واحد تاع الحكومة، وحق لا اله الا الله كنعرف راسي ماشي جريمة، يعني غنوض الصداع ما غنسكتش. ما انا هنا ما غندخل لكم من التليفون، انا بغا نخرج لكم من التلفازه. انا كنت تما بلاصة دوك الولاد والله الله يكون بعونهم وحق الله. يجي واحد تيقول لي علاش تبكي عليهم، ما تبكيش علينا حنا السوريين، تقود قام بكي عليكم، تبكيوش علينا حنا، بكيو مع ولاد بلادي حتى هما، ولا ولاد بلادي مساكن بوبيات. حكومة فاسدة، قالك المغرب حسن من فرنسا. الله يعطيني وجهك نبيع بيه مطيشه ولو غير نهار العثماني رئيس الحكومة. سير دعيني حتى انت، بعث لي شكوى. يا خي راه بزاف، مالكنا راه غادي يشوف، راه هادشي راه بزاف، راه بزاف. البلاد اللي كتساعد البلدان الاخرى، حنا شكون يساعدنا؟ شكون يساعد ولاد البلاد؟ فينا هي اسرائيل؟ فينا هما اسرائيل؟ جابت لكم الهليكوبتر، نقدت الاطفال. شكون اللي نقد؟ شكون؟ الشعب بنفسه اللي ناقد الضحايا من الفيضانات ومن الديور اللي رابو. شكون الانقاذ جاي بلا matériel؟ صحاب الانقاذ في خطر، ما عندهمش باش يخدموا. صحاب الانقاذ كيهزوا الحجر بيديهم. قالك فرنسا داكشي راه خصو يتهز بالكاميوات، وكاين matériel وداكشي كيتشطب وكيتجمع وكيقلبوا وكيلبسوا مزيان. هذاك اللبس هذاك ديال الانقاذ ديال الفيضانات. ولاد البلاد مساكن داخلين في القوادس. السيد مسكين هذاك راه كيستاهل وسام، تديو تعالجوه. السيد اللي دخل مسكين كاع القوادس ديال حي الشريف مولاي الشريف، سرحهم مسكين، مواطن عادي فقير دخل سباحة وسط القرقرات والقوادس، عمل خدمة اللي ديك وخدمه البلديه، لانه المسؤول ديال البلدية جد مو ساكن في فيلا، ما واصلوا لا ما لا والو، كيتفرج كيتمنظر، داخله ليه الشهرية صحيحه. الله ياخذ فيكم الحق كلكم المترشحين ديال الدار البيضاء، ما صادقينش كلكم. لانه ولو يكون هذاك الحي ماشي ديالك، اي عميد، انا بنفسي نكون قايدة مثلا ديال الحي الاخر ولا الحي الاخر عين الشق، نمشي نتحرك ونشوف. راه بحال الحي المحمدي، بحال عين الشق، بحال راه مدينة وحده. هاد الكوارث خاصكم كلكم تتحدوا، ماشي غير الشعب، حتى القياد والمقدمين والعمال كلكم تتحدوا، ماشي غير كل واحد يعطي اللومه للاخر. تحدوا تمشيو وتنقذوا الشعب. عصبتوني، الله ياخذ فيكم الحق، جاني العطاش من بعد مصيبة ان شاء الله. اش خلاتها مريم.